صباح الخير يا دكاترة، ازيكم عاملين ايه؟ اولا الف مبروك دفعة 34 طب المنوفية. الحقيقة انا مبسوطة جدا ان انا هشارككم في الفيديو ده النهاردة. طبعا انتوا خلصتوا مرحلة مهمة جدا جدا اللي هي سنة 6 وبكالوريوس وكمان الامتياز، وهتبتدوا مرحلة جديدة. خلي بالكم هو المرحله دي ان شاء الله هي لسه بيضه، يعني الورقه بتاعتها بيضه خالص، فانتوا ممكن تعملوا فيها كل الالوان اللي انتوا عايزينها. واتس انريليتد للي فات، بمعنى لو حد كانت درجاته مش حلوه قوي مثلا في المذاكره في الحاجات دي، ده مش معناه خالص ان الصفحه بتاعته هتبقى جراي. انت ممكن قوي تبقى بايونير في المجال بتاعك، وانك انت تشتغل على نفسك وتعاملاتك وتقرا، بحيث ان هو تبتدي تلونها فعلا بالوان مختلفه وتبقى بايونير. وفي نفس الوقت برضه مش معنى انك انت كنت الاول على الدفعه انه الصفحه بتاعتك باديه انها ملونه حلوه قوي. لازم ان انت برضه تكمل انك انت تشتغل على نفسك. والحلو في الموضوع ده بقى انكم مش بس بيبقى عندكم واحد بس الاول على الدفعه ولا اتنين ولا حتى 10، انتوا كلكم ممكن تبقوا الاوائل على الدفعه وكلكم تبقوا بايونيرز في المجالات بتاعتكم. واحنا بنتكلم بقى على المجالات، مهم ان هو نحدد احنا ازاي بنختار هذا المجال. يعني بمعنى ان هو مش معنى ان هي حاجه انت بتحبها يبقى هو ده الاساس بس اللي انت بتختار عليه، او حاجه انت بتكرهها يبقى انت تبعد عنها خالص. لانه الحب والكره ده طبعا بيتحط into consideration، بس it's not the only factor، لان في حاجات كتير قوي بتتحط into consideration. يعني انا مثلا ما كنتش حابه النساء خالص، وما كنتش افتكر ابدا ان انا ممكن اخد نساء كتخصص، وكنت فعلا اللي انا عايزاه هو الجراحه. لكن لما ابتديت افكر فيها والناس تقول لي بس خلي بالك ده التعاملات في اسم الجراحه مش حلوه، التعاملات في اسم النساء الطف، الدراسه بتاعت النساء حلوه، الفيميلز بيشتغلوا احسن في النساء. فابتديت في فاكتورز ثانيه اتحطت مع قصه الحب والكره دي. فدايما بص على الجلوبال بيكتشر، ما تبصش بس على حبك وكرهك، لان ممكن قوي لو حاجه انت بتحبها لكن لقيت ان هو الانفايرمنت مش حلو ومش مساعدك، اللي حواليك مش الطف حاجه، فهتبتدي تكره الحاجه اللي انت كنت بتحبها. وبرده on the other hand لو كنت انت بادي بحاجه انت مش حاببها قوي، لكن لقيت كل اللي حواليك كويسين وبيساعدوك وبيشجعوك والدراسه حلوه وشيقه وكده، انت هتحب المجال بتاعك وهتحب الشغل بتاعك. فبالتالي حطهم الحب والكره ده into consideration، بس it's not the only factor. بص على بقيه الفاكتورز، والفاكتورز دي بتتغير من شخص لاخر، فانت حطها من وجهه نظرك انت. لان ممكن شخص يجي يقول لك لا بس البرانش ده فيه تعاملات مع عيانين كتير وكده وانا مش عايز وجع دماغ ومش عايز تعاملات، وانت بتحب التعامل مع العيانين. في حد يجي يقول لك بس البرانش ده ينفع ان انا اسافر فيه وانا عايزه اسافر، وانت لا مش عايز تسافر. فانت حط انت اللي تقرر البرايورتيز بتاعتك والحاجات اللي انت عايزها، بحيث انك انت تحدد التخصص اللي انت عايزه. فدي حاجه مهمه جدا ان انت اللي تحدد التخصص اللي انت عايزه، يبقى بناء على افكار كتير وفاكتورز كتير وليس فقط الحب والكره. في برانشز احنا مش بنبص لها قوي زي الاكاديميك، فانا متاكده ان في ناس من اللي بيشوفونا دلوقتي هيبقى احسن اناتوميست واحسن امبريولوجيست واحسن باثولوجيست، فبالتالي نحط برضو الاكاديميك ده into consideration. في برضو مجالات تانية زي مثلا الطب الاسره، طب الطوارئ، دي حاجات باديه وابتدت انها تظهر ومش هيبقى فيها كومبيتيشن قوي، فبالتالي انت لو خدت حاجه زي كده هتبقى من البايونيرز في مجالك ده. فبالتالي حطوا الحاجات دي برضو into consideration، بص على كل التخصصات دي. وفي ناس ما بتحبش اصلا التعامل مع العيانين، بتحب الاداره وليها في الفكر ده، ففي حاجه اسمها هوسبيتال مانجمنت، وفي حاجه اسمها ميديكال اديوكيشن وكواليتي، كلهم دول لازم تبقى ميديكال بيرسونال. فبالتالي دول حاجات ابتدي يبقى افقك واسع، مش لازم نبقى دكتور باطنه او دكتور جراحه او دكتور نساء او دكتور، في حاجات تانية هتبسطك وتبقى ناجح فيها، لانه اهم حاجه الواحد يبقى ناجح في شغله. فطالما انك انت اخترت برانش انت عارف تدي فيه وهو بيديك وتبقى ناجح في شغلك، ده احسن بكتير قوي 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 من انك انت تبقى دكتور مثلا مخ واعصاب ولا دكتور قلب ولا كده، لكن ما تبقاش عارف تدي في شغلك او تبقى ناجح فيه. ولما توصلوا يا دكاتره افتكروا دايما انكم ما تبقوش نسخه من الناس اللي صعبوها عليك، لانه كتير قوي واحنا في الطريق وكده لما نوصل نلاقي نفسنا بقينا نسخه من الناس اللي احنا كنا بنقول ايه ده انا مش ممكن ابقى زي فلان او علان او كده. فدايما طول الطريق احنا بنتعلم من الناس، في ناس بنتعلم نبقى زيهم وفي ناس نتعلم ان احنا ما نبقاش زيهم. وبرده حط في بالك الاثكس، الحاجات اللي انت شايفها صح هتفضل صح، والحاجات اللي انت شايفها غلط تفضل غلط. مش ان هو بعد كده لا ما يجراش حاجه، ايه لما اعمل العمليه دي هي مش انديكيتد قوي، ما هو مش هيتاثر العيان او مش هيتضر. دايما شوف الصح زي ما انت شايفه دلوقتي، لان انتوا دلوقتي
اكتر وقت انتوا فعلا فيها نقاء ولسه ما تلوثتوش بالانفايرمنت اللي حواليك. فدي اول كلمه كنت عايزه اقولها على اشخاص مهمين جدا وهو انتوا. نيجي بقى على تاني اشخاص كنت عايزه اتكلم عليهم، هم العيانين. العيان ده لازم يبقى فوق راسنا، لان لولا العيان ده احنا ما كناش هنوصل، ولا انا ولا انتوا ولا اي حد هنوصل للمكان اللي احنا فيه دلوقتي خالص. العيان ده هو اللي سمح لك انك انت تكشف عليه، وسمح لك ان هو يعني تشوفه في اضعف حالاته، ويعني فما ينفعش ان العيان ده ما يبقاش دايما انت شايفه برايورتي ودايما يبقى فعلا فوق راسك. انت هنا عشان تقدم الكير، احنا بنقدم الكير لكن مش الكيور. يعني يا ريت طبعا يبقى في كيور، بس الكيور ده من عند ربنا او الشفاء من عند ربنا، احنا بس وظيفتنا ان احنا نقدم الكير. فاول لما يخش لك عيان تبقى انت مش باصص له وهو بيتكلم، مش سامع وهو بيقول ايه، تبقى عمال تقول له انا معاك انا معاك كمل كمل. لا، انت لازم تديله اهتمامك. ده اذا كان صاحبك لو انت ما اهتمتش بالموضوع اللي هو بيقوله، اللي هو ولا جاي لك عيان وتعبان ويعني صحته هي اللي فيها مشكله، بيتضايق لو انت ما اديتوش الكير، فما بالك بالعيان. فالعيان جاي لك وهو امله فيك، واهله برضو قلقانين عليه لكن مش قادرين يعملوا له حاجه، فكل املهم فيك انت. فدايما تاخد العيان ده فوق راسك، والعيان ده هو السبب اللي خلاك تبقى موجود، وهو السبب اللي هيخليك برضو تستمر بعد كده وتبقى دكتور ناجح ان شاء الله. وحاجه قبل ما نسيب العيانين، لا تاخذ ما لا تحتاج ممن يحتاج. دي مهمه قوي يا دكاتره. ساعات تبقى انت يعني ربنا يوسع عليكم كلكم ان شاء الله وكده، تبقى قاعد في عيادتك، الكشف ده مش هيفرق معاك قوي اللي هيدفعه العيان، بس هو فارق معاه قوي هو جاب الفلوس دي منين. فانت لو انت بالنسبه لك ده مش فارقه ومش هتفرق معاك قوي، فلا تاخذ ما لا تحتاج ممن يحتاج. وطبعا اكيد ربنا بيعوضكم جامد جدا جدا جدا. فدول تاني اشخاص كنت عايزه اتكلم عليهم. اخر بقى ناس كنت عايزه اتكلم عليهم، واخيرا وليس اخرا طبعا، هم اهاليكم. اهاليكم هم السبب اللي خلوكم تبقوا موجودين بسهرهم وكفاحهم ومجهودهم وتعبهم وكل حاجه. هم اللي خليك تبقى انت دكتور دلوقتي، وهم فرحانين بيك اكتر ما انت فرحان بنفسك، وفخورين بيك اكتر من فرحان في نفسك. فدايما البرايورتيز خليها واضحه في ذهنك، بمعنى ان هو انا ممكن الشيفت بتاعي حد يشيله مكاني، ممكن العيانه دي حد يولدها مكاني، والدنيا هتمشي زي الفل. لكن ما ينفعش مثلا امي تبقى عايزاني وانا ابعت زميلتي مكاني، مش كده ولا ايه؟ فاكيد اكيد اكيد بالنسبه لاهلك محدش هيبقى مكانك. فشغلك مهم طبعا، بس اهلك برايورتي، ما ينفعش ان هم يبقوا محتاجينك وانت تبقى مشغول في شغلك عنهم. فدايما حط ده في بالك، ان هم اهلك هم برايورتي. شغلك مهم بس اهلك برايورتي، لان ما حدش هياخد مكانك عند اهلك، لكن ممكن قوي شغلك حد ياخد مكانك عنه. هما دول الثلاث اشخاص المهمين جدا اللي كنت عايزه اتكلم عليهم، انتوا والعيانين واهاليكم. ومره ثانيه الف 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 مبروك دفعه 34 طب المنوفيه، وشكرا جدا انكم شاركتوني ان انا ابقى معاكم في اللحظه الجميله قبل دي، وان شاء الله نتقابل قريب يا زملاء المستقبل ان شاء الله. شكرا جدا جدا جدا.